اوه شغل الضوء. لهم كيفكن؟ White. White، ايه هذا ماما، White. هذا كمان. لا مو خربانة. كيفكم حبايب قلبي؟ طمنوني عنكم، شو اخباركم؟ أنا ما في. اليوم قدومي اجى من المدرسة ومعه هاد، شو اسمه هذا؟ تيد؟ تايد؟ اسمه زو. لا هذا اسمه، في اسمه تيد او تايد، تايد يمكن، تايد يمكن. المهم لا هذا اسمه جايبين له هذا الدبدوب ولازم ياخذ معه صور ويلزقها بالالبوم. بعتيلنا مثل كتالوج فيه صور ومعه هذا الدبدوب، انه لازم ياخذ معه صور للدبدوب ويلزقها على هذا الكتالوج وبعدين يرجع لهم اياه للمدرسة يوم الاربعاء. فجاي عاطينه اياه لادم. فهو هذا الدبدوب يعني للاطفال، عرفتوا؟ كل يوم بياخذوا حدا بيلقط معه صور تذكارية وبيحطهم بالالبوم وبعدين بيرجعوا للمدرسة. فاليوم عاطينه اياه لادم وليومي لا، ليومي ما كان معه. هي الشغلة الوحيدة اللي ما حلوة بالتوأم لما بيكونوا بالمدرسة، يعني إذا أخذ مثلا واحد شيء فالتاني ما بياخد، فبصير بيتضايق. مثل هذيك المرة آنسة آدم أعطيته مثل شيء على راسه وليام لا، فليام حسيته زعل. قام تاني يوم اجى دور ليومي، هو اللي أخذ وآدم ما أخذ، فحسيته فرح. فهذا اللي بيصير معهم، عرفتوا كيف؟ انه كل واحد بيطلع على الثاني، انه ليش هو اخذ وانا ما اخذت، واليوم اللي بعده ليش هو اخذ وانا ما اخذت، لانه هن مو بنفس الصف، كل واحد بصف لحاله. فانا شو سويت اليوم؟ مو ادم اخذ الدبدوب، فحسيت ليومي هيك مثل صافي. بعدين شو قلت له؟ قلت له هذا مو بس لادم، المس اتصلت علي وقالت لي هذا لادم ولا ليام، مو بس لادم. ها قام حسيته انبسط. قلت له يلا وقفوا انتوا الاثنين، اخذ لكم صوره مع بعض انتوا الاثنين. قام هو قال لي بس انا ما عندي. قلت له هاد لإلك ولاخوك، لازم اخذ لكم مع بعض الصورة. قام وقف اثنيناتهم واخذوا الصورة. قام بعدين يعني انبسط لي دخيل قلبه. انا بدي اجهز حالي، بدنا ننزل انا وعصام لمحل الزينة كرمال نختار الزينة لادم وليام ليوم السبت. لازم نروح اليوم ونختار. انا في شي ببالي يعني بدي اسويه، انا رح فرجيهم الصورة اللي انا بدي اياها وكيف لازم تكون، وهن بيسوي لي مثلها. بدي اقول لهم بدي مثلها بالضبط، لانه سويت لهم على السيارات اللي هن بيحبوها. آدم كتير بيضحكني، قال شاف هاي بغرفة ماريتا، هاي الملقط تبع الرموش اللي أنا بركبهم. فامبارح ماريتا قالت لي ماما معلش اخذها، قلت لها ايه خديها، قال forever، قلت لها ايه عادي خديها. فالمهم اخذتها وحطيتها بغرفتها. ففايت هلا ادم لعندها على الغرفة وشايفها عندها، فجاي لعندي معجوق بحاله، هي مين حطها؟ هي مين اخذها؟ قلت له وين لقيتها؟ قال لي لقيتها بغرفة ماريتا. قلت له ايه عادي معلش انا اعطيته اياها. قام شو بيقول لي؟ لا ننو هي لماما، حطيها هون okay، وحط لي اياها هون بالدرج، رجع لي اياها مكانها. قال لي حطيها هون okay، هي ممنوع لماريتا، هي بس لماما. قلت له okay خلص. يا امي قلنا على اساس انحجق بحاله، يعني انه ماريتا اخذتها ممنوع هي تاخذها ماريتا. البس هدول الاثنين مع بعض، فهن بيكونوا واحد طويل وواحد اقصر، okay؟ فانا لما بلبس مثلا اثنين مع بعض، شفتوا كيف بيتشابكوا بعدين. بس مرة شفت مقطع انه اذا بدكم ما يتشابكوا مع بعض لازم نسكر مثلا هاد على هاد، يعني نعكس كيف هيك. ايوه هاد، ايوه على معناتها لازم نلفهم. لحظة شوي، لازم نلفهم هيك هيك، نسكر هاد على هاد على اساس انه هي الخدعة ما بتخليهم يتشربكوا مع بعض. شوفوا سكرت هاد على هاد وبنسكر هاد على هاد. نشوف هلا راح يمشي الحال ولا لا. هيك ايوه هيك، وبعدين بنلفهم. هيك. والله صاروا شايفين. هلا لنشوف بدهم يتشابكوا مع بعض ولا لا. هيك هون. هيك. هلا فهمت خلص. انا المهم ما يتشابكوا مع بعض، نشوف شو رح يصير. خليهم هلا. لكم بكل خير يا رب. هلا انا ونور لبسنا وجهزنا، بدنا ننزل نروح نوصي على الزينة تبع قدومي وليومي، لانه ان شاء الله مثل ما اتفقنا احنا وياكم السبت الجاي رح نعمل لهم عيد الميلاد. اليوم ما شاء الله ما شاء الله، ان شاء الله انتم كمان طولة العمر. اليوم قدومي وليومي طبقوا ال5 سنين، دخيل قلبهم، صار عمرهم 5 سنين نور. دخيل قلبهم. انا اليوم هو اليوم عيد ميلادهم. ايه والله. ايه دخيل قلبهم. واليوم الصبح عم بحكي لهم انه هي اول مرة، انه هي اول مرة انه ما بيطفوا الشمعة بنفس اليوم، بنفس يعني اليوم. اليوم طبقوا ال5 سنين. ايه. ف الافضل هو انه كان لوقتنا والشغلات والضغوطات اللي عندي انا انه يكون السبت الجاي. لا وحتى هن كانوا تعبانين. ايه حتى لهلا والله انه هن تعبانين شوي، بس الحمد لله صاروا احسن. اجوا من المدرسة دخيل قلبهم عم يلعبوا فوق. هل جاهزة حبي؟ ايه جاهزة. اليوم ادم قال لي صارت، صرت انا 5. ايه صار 5. قدومي ليومي، قدومي عم يلعبوا فوق. قدومي مدموجين دخيل قلبهم، انا دخيل قلبهم مدموجين بالسيارات. حبي وينك؟ تعال، صار عمرك 5، صار عمرك 5. قد ايه صار عمرك؟ 5. قد ايه صار عمرك ادم؟ 5. ليام. قد ايه صار عمرك؟ 4. هذا لسه، هذا حزنش. لساتك على ال four، صرت 5. لا صرت 6. صرت 6. لسه ما طفت. هو عم يقول لك صرت 4 لانه لسه ما طفى الشمعة تبع ال5 ال five، عرفتوا؟ لسه بس طفي الشمعة. ايه هو ما شاف الشمعة لان مشان هيك هو ماشي فيها للساعة 2 4. شو؟ يروح work، يروح work. وين بدك تروح work؟ بدك تعمل work؟ يا عيني عليك، ان شاء الله بتكبر وبتعمل work. نزل التيشيرت تبعك، نزلها هيك، طلعها طلعها من الشورت. دخيل قلبك مو هيك. الله عليك، اليوم اخذ جوهرة الاسبوع ادم. بدي بس شحاطة. بدك بس شحاطة؟ بس ارجع بتعمل work. بس okay؟ ارجع بتعمل work. بتعمل work برا مشان تسقي الزرع امبارح. مثل امبارح. بدي اروح شراء بابا. لا رايح، انا عندي شغل هلا، okay؟ نخلص شغل بعدين ناخذك. بدنا نروح نعمل لك order على الزينة تبعك، تبع عيد الميلاد. شو؟ تبع ال happy birthday. بدنا نعمل لك happy birthday. صفن. ايه. ايه؟ يلا ماما. راح buy سيارة، بدنا نعمل birthday. ايه بس ما رايحين buy سيارة. مو today، مو today، بال weekend. مو today. After 5 day. اعطيني بوسة. After 5 day. تعالي ليام، after 5 day، okay؟ زين. 5 day. يلا زين. 5. زين بسرعة، انت شطور. هو عنده، هو تعال اعطيني بوسه يلا. عم يقول لك ننزل شوي. بدي اخذ له صورة قبل شوي، قام قال لي خذي لي صورة وانا قاعد عندي بابا برجلي. تعال. دخيل قلبه هذا ليوم بضحك هذا. والله العظيم بضحك. اهلا شادي كل مرة. ليش بضحك؟ بنقول له اعمل شغله او كذا، يا لطيف. يا امي قلبه بارد بارد. بعكس ادم. انا بدي اروح. هذيك المرة كمان فرطني من الضحك. عم يحكي عن المدرسة وهيك، قام بيقول لي، قلت له انت شو بتعمل بالمدرسة؟ قال لي ادم انا بعمل هيك بكتب. قام قال لي انا ما بكتب. قلت له انت شو بتعمل؟ قال لي انا بعمل هيك. ضحك. اجى من المدرسة فعم نقول له اطلع بدل ملابسك، يعني بتعرفي كيف طلع الدرج؟ زحف. قلت له ايه بدك 3 ايام لتوصل لفوق. انا بحسه مع كل درجة بحب يتسطح شوي. دخيل قلبه، هو له طقوس، عرفتوا كيف؟ يعني على هوا ال mood، على هوا ال mood بيمشي. اعطينا five حبي. بابا. دخيل روح البابا انا، دخيل روح البابا انا. شو؟ لازم inside. شو لازم؟ Inside. Inside؟ شو هو ال inside؟ جوا. شو ما فهمت انا؟ يعني جوا عم بقول لك لازم جوا. لك لازم جوا، بس شو هو اللي جوا؟ روح ولا وين فتح السيارة ميمي؟ ليك. احلى شيء، لك انا ما تعطرت، لحظة مش العسل نتعطر. بابا انا بدي انت بدك مفتاح؟ ايه. ليش بدك مفتاح؟ انا بدي سيارة. بدك شغل سيارة بابا؟ ايه. والله؟ ايه. بده يأمن علينا هو. بدك تأمن علينا انه طلعنا بس شحاطة. طيب بس برجلك. بس برجلك وبتشغل لنا السيارة. بعدين بهرب انا، بخ عطر وبهرب. يلا حبيبي تعال يلا. ها يا سلام على الاجواء الخرافية، يا عيني يا عيني، عيله عصام ونور يا عيني. قال كثير منكم عم يكتب لها لنور انه هدول الوردات ما بعرف شو لازم ما نسقيهم كثير مشان ما يموتوا. بس مرتين احلى شيء والله. عصام مريح راسه، ما بيفهم شيء بالزرع. عن جد هلا انا لما شيل وامشي. بتذكر لما اشترينا الزريعه اللي فوتناها معنا على البيت؟ ايه شو بتذكر. قلت لها انا؟ صح. شو سالتها؟ سالتيها قلت لها هي قديش لازم تنسقى؟ قالت مرة لي مرة بالأسبوع. بالاسبوع. مرة قلت لازم بالأسبوع. لما تشتري زريعه تسالهم انه هي كيف تنسقى. والله انا حبي على التوكل. هاي انه على مرتين مرتين بالاسبوع لازم نسقيهم. وكمان قالوا لي انه هي اسمها ورد جهنم. قال لا اله الا الله، لا اله الا الله. اخر شيء عصام طلع جايب ورد جهنم. جهنميه اسمها. جهنميه؟ ومنهم قالوا لي مجنونة. مجنونة. يعني هاي قالوا بتطول ولازم تتعلق على الحيط. يعني مو خلص إنه خليها هيك تطول من هون لفوق. لازم والله ما تعلق. بعرف انا، اللي بيعرف بهادي يكتب لنا شو هيك قالوا لي، الترتيب. هيك قالوا لي. قلت له بس انا سالته، هو يعني هو هدول زارع، يعني هاد لحال على حده وهدول لحال، هدول ثلاث شتلات يعني مو شتله وحده، عرفتي؟ فهمتي علي؟ ما بعرف انا، قالوا لي انه هي الورده مجنونة مدري جهنميه. يلا على الخير ان شاء الله. تفضل معلم، تفضل حبي، فتحنا السيارة. هيك قالوا. نشوف هلا. هي نورة بدها تبدل مكانهم هون كمان، مو عجبها هون. ما فتحت كبيس، عملت تريك، عملت تريك. هي مفتوحة. فلها وافتحها، فلها وافتحها، فلها وافتحها، فلها اللي فوق، ايه وافتحها، يلا. ايه فيل فيل، يلا افتح لشوف، افتحها. يا سلام عليك، يا سلام عليك. افتح لبابا وتعال يلا مشان تفوت على البيت. يلا روح لعند، روح مشان تأمن عليك ماما. بيعرف، بيعرف نور، تعالي نور. روح يلا. خلص بيعرف. ما شاء الله عليهم كبروا صاروا 5 سنين. bye. دخيل قلبهم. ميمي راح من هنيك ادم، okay؟ يلا. يا سلام سلم. اهم شيء لا لا ميمي حطي لنا مي بالسيارة، حطيت لنا مي، بس انه هاي لهلا ما نزلناها على البيت، هي العلبة الفاضية. تبع الهي تبع التليفون الجديد اللي اشتريته اللي غلبني الغلبة الخرافية، عرفتوها؟ ايه والله حبي، هدول اسمهم زهور الجهنمية. زهور جهنمية، نباتات متسلقة شهيرة بالمناطق الدافية مثل دبي. والله. ايه يعني هي ما بتنسق كثير هدول. طيب انا عندي حل، لازم نختار لهم مكان، مكان اخر، شو رايك؟ بتحب الشمس هاي. بحب الشمس. ايه عنا كل ما كثرت الشمس زادت اهلا وسهلا. ما في اكثر من الشمس. بتنسقى بس لما بتجف التربة تماما، يعني لما بتشوف انه التربة صارت ناشفة بتسقيها، غير هيك لا. فهمت عليك. انه قصدك يعني بس تجف التربة، يعني مثل مرة بالاسبوع. يعني ايه مثلا مرتين max، انه مو كثير يعني. ما بصير تنسقى كل يوم. انا امبارح سقيت الزرع كله. لازم تقصقصها دائما. لازم اقصقصها دائما. لا يعني اذا انا بدي تضل هي هيك شكلها. ايه هيك شكلها لازم تضل تقصقصيها. شلون يعني؟ بدي اياها نفس كل ما طولت تقصيها. فهمت عليك. بتضل تطول لانه بتمد هي، انا اللي فهمته من نور انه هي بتمد. يا عيني عليك. يعني اذا عندكم بلكونة او شيء بتفتل هيك حوالين البيت. ايوه، كل ما علقت عليها حبلة او خيط، كل ما وصلناها او شديناها، كل ما بتمد على الخيط نفسه. والله كثير حلو. عرفت؟ طيب انا برايي او اذا بدك تضلها هيك لازم كل ما تطول تقصها، كل ما تطول تقصها. اذا بدناها بنفس الطول، يعني هي قصدها انه يضلوا مثل هيك الفازة، نخليها بنفس الطول. بصير والله بصير. اذا بدك تتمدد لازم توصلها يعني. طيب انا لنشوف، لانه هي نور مو مقتنعة هون فيهم عند ال parking، فاذا بدك تغيري مكانه نشوف. انا صراحة كنت حابة احط، قلت لك، عند دخلة البيت حلوة، وحده مع جره كبيرة مثل شجرة زيتون فقط لا غير، مثل نخله صغيرة بس. أيوة. يعني بال parking حبي ما في داعي. خلص طب انا قلت لها لنور انه بننزل نحن على يمكن يطلع حلو. ايه انت فهمت. انا هدول جبت منهم 7 ما شاء الله، 7. قلت يلا إيه خلي الورد شع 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 شع. يعني. لك بركة حبي، ما كترت شيء. البيت على قولتك كل شيء بيلزم، شو ما جاب الواحد بينحط. انا كنت مفكرة احط 3 ب3 عند الممر، يعني لما يجينا ضيف مثلا او يفوت حدا على بيتنا بنستقبله بالورد. الله عليكي، الله عليكي يا نور. 3 هون و3 هون بصير، بصيروا 6. انت شو تعملي؟ والسابعه احطها. حطها، تعرف وين؟ شايف القعدة تبع الشمسية محل ما بناكل، عند زاوية السيراميك بالارض حطها. طيب انت شو تعملي هلا؟ خططي وين لازم نخرطشهم، نحطهم، كيف حطهم نصفهم؟ ثلاثة. How are you? Good.